Voilà، بسم الله. السلام عليكم خوتنا، واش راكم؟ اموركم طيبة؟ Voilà، هذه كما راكم تشوفوا هذه 208 électrique 100% كهربائيه، راك فاهم. هذه تكمل مع ال pompiste، ما تجيش تعمر، ما تروحش تعمر كاع المازوت ولا l'essence، خلاص تشارجي في الدار. شوف شوف، دوك نسيو نقلعوها. واش دير؟ شوف، بسم الله. هادي مرات ما تسمع والو، راهي ديمارات خلاص. شوف هنايا ال niveau تاع السخانة، كاين ventilateur. شوف ال compteur كيفاش رايح هنايا، ما عندكش ال tourniquet، عندك شفت معاك في ال vide راني ناكسيليري ما يبوجي والو، لازم تكون دايرها في ال D، راك فاهم. كي ديرها في ال D تفريني. هنايا عندك drive mode، تنجم sport ولا normal. نسيت شنو نديروها في sport. هاي ديمارات. دوك تسيوها، تشوف شوف هاي الدور ما تسمع والو. الله يبارك. كما راكم تشوفوا هنايا في ال compteur، هاي la charge كيما نقولوا ال niveau، كيما ال réservoir، كيما ال carburant. شوف راهي طايحة منها، خاصها barre هنايا. شوف شحال راهي affichée l'autonomie، 180 في ال mode sport، 180 كيلومتر. نديروها في ال mode normal شحال تهبط؟ بقات 180. في ال mode éco 180 ثاني. Bon، de toute façon تمشيك واحد 200 كيلومتر بال plein، 200 220 maximum. شوف شوف دوك نعطولها. اسمع اسمع، دوك شوفوا شوفوا كيفاش تقلع التقليعه. شوف الشيخ، ايش وحده زوج ثلاثة. تهندز يا صاحبي، تهندز. التقليعة ولا بابا الله يبارك. هذا راه قليلة. هيا تهلاو في رواحكم خاوتي وصحة فطوركم. وهذا هو فيديو تاع 208 208 électrique. هيا السلام عليكم. وخلاه.